يا جماعة ركزوا معي منيح، كتير منيح، بدكم تنتبهوا. عم بتصير دور البلديات عم بيصير يتوسع كتير، يعني كل شيء بدنا عم نصير نعمله عم بيطلبوا براءة ذمة من البلدية. فما بقى حدا يستخف بموضوع البلدية، سكروا كل شيء عليكم كرمال ما يتراكموا. ممكن يطلع شغلات يصير يدفعوكم فرق، انتبهوا اذا تاخرتوا او اذا دافعين على القديم ممكن يطلعوا فرق شيء، انه ما بتعرف شو بيخطر ببالهم. على عم بتصير بدفعوا فرق. هديك اليوم قدامي، ما بدي اقول وين هي بلديه، الناس هاجمه، يعني مثل ما بيقولوا مثل يعني عم يدفعوهم للعالم فرق، دافعين هن عم يرجعوا يدفعوهم فروقات تانية على الفرق الزايد وما بعرف شو هن، مع انهم دافعين. على كل الاحوال انتم ادفعوا كل شيء، سكروا عليكم كل شيء. بلديه عم تنعاز بالانتقال، عم يطلبوا براءة ذمة بلدية، بالتسجيل براءة ذمة بلدية، بكل معاملات، اغلب المعاملات عم ينطلب براءة ذمة بلدية. ما بقى تخلوا عليكم شيء، ما بقى تستهتروا بموضوع البلدية، okay؟